شوف اقول لك، الفلوس مالت الولد رجعهن. يا فلوس اخوي؟ الفلوس اللي لقيتها هنا مال ولد. السلام عليكم. عليكم السلام. معاذ، دق لي على هذا، شوف لي ليش تاخر، ارد زين، صار لي بالساعة انتظر بيه. اي تقعد اقعد، هسه خبره هسه خبره. اخويا بعد ما انتظر، انت زيني. يلا هذا هو. شوف الكذب، صار لي ايش قد انتظره. الله بالخير. الله بالخير اخوي. بس شعرك؟ اي، تعديلات شوية ترتيب. يا اخي اشوفك مستعجل. والله دق على الولد ما يجاوبني، عندي شغله يا كلش اخوي مهمه. استعجال مو إي. حلو، خاف توقع لك فد شيء. شنو اوقع مثلا؟ خاف توقع لك فد محفظه، هويه، فلوس، فد شيء من غراضك. لا اخوي لا تخاف، ما اوقع شيء، منتبه على غراضي يعني. الولد دق، مرخصتك اخوي. ما كملتك، اعذرني ما يعني. كملتك. بس اصبر خل زينك، بعدني ما مكمل. مستعجل، عيب، الولد ينتظرني. بس انتظرني دقيقه. هسه ارجع لك. شوف اقول لك، الفلوس مالت الولد رجعهن. يا فلوس اخوي؟ الفلوس اللي لقيتها هنا مال ولد، لا تغشم نفسك، فلوس شفتني بعين انت ماخذها مال ولد. لا تتدخل اخوي، هو الولد ما شافن. خله خابره وقول له ابو جمرة خذ فلوسك. صارت ساعة ب 12. إيه. افتح لنا الباب مال المخزن. يلا. الولد حيجيب فلوس. السلام عليكم ابو اسد. عليكم شلونك السلام. اخوي؟ هم زين، جبت لكم وين الفلوس؟ ها شبيه؟ الفلوس هسه كانوا بجيبي. لا تدير بال اخوي، شهر شهرين شو وقت ما يصير عندك جيب لنا الفلوس. لا ما اقبل، شنو شهر شهرين؟ من هاي الساعة جيب الفلوس. اخوي بس على كيفكم، ترى الفلوس كانوا بجيبي. ماكو حبيبي، هاي دائما سايبينها، من هاي الساعة جيب لي الفلوس. لا حول يلا الله. روح يلا. وينهن؟ صار لي شهر اجمع بهن، معقولة هيك تروح مني وتضيع؟ وين راح؟ انا جنب بيتي. وين؟ فلوس وين؟ يا معود وينك انت؟ صار لي ساعة ادور عليك، ادق عليك ما تجاوبني. يا معود اقل ما دايخ، ضيعت كومة فلوس، وين اقدر اجاوب على العالم؟ ابو جمرة هو اللي اخذ فلوسك. اول ما طبيت سحبت التليفون وقعني فلوسك، انا جيت احلق بيك اقول لك هيك المح لك. زين شلون ما ادري، كان قلت لي يا ابو فلان باكتر هذا. وين القى هذا ابو جمرة؟ ابو جمرة صعب تلقاه. يعني شلون اخلي فلوسي يروحن؟ لو اني لو ابو جمرة اليوم.